ها عطار عيش خاص السلام عليكم الاخوان. حنا دابا عند الطفل الضحيه. لا اله الا الله، الحاله لا ينسى لها. لا اله الا الله، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. وكما كتشوفوا الاخوان راه ما قدرناش نوريو لكم الوجه ديالو. انتم كتشوفوا لا اله الا الله الاب ديالو، الوالد ديالو. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. يحيى يحيى لاباس ولدي؟ حسن من دوزو؟ حسن وين معاد؟ ها هي ولدي. صح يا ولدي. لاباس ولدي؟ لاباس ولدي؟ لاباس لاباس. صافي عايشه صافي عايشه خليه. يحيى يحيى لاباس ولدي؟ احنا معك. لاباس لاباس. كناشدوا القلوب الرحيمه يشوفوا حالة هذا الولد هذا. لا اله الا الله محمد رسول الله. صافي انتم كتشوفوا الخوت هنايا. لا قوة الا بالله العلي العظيم. عيشة الحمد لله الحمد لله. اش غنقول لكم الاخوان، لا اله الا الله. حنا دابا في الدار البيضاء في 20 غشت. انتم كتشوفوا الولد راه كيبكي كيغوت. الوالد راه لا اله الا الله حتى هو راه لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. بارطاجيوها الخوت، هادشي راه خصو يوصل لسيدنا الله ينصرو. راه واخا نعياو نجمعو راه ما غاش لا اله الا الله. لا حول ولا قوه الا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والإخوان كما كتشوفوا بدون تعليق ما عندنا ما نقولوا لكم. راه والله ما قدرت نهضر انا الصراحة. راه لا إله إلا الله. يحيى يحيى ولدي لاباس ولدي؟ ايوا صبر يداك كنا ويا قوة إلا بالله. انا عايش لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. الله يشافيه ويشوف من حاله. اخويا رشيد ديروا المجهود ديالكم. الولد راه لا اله الا الله، الحاله حاله الله. هذا الشيء راه ما شاء الله ما عضوا الكلاب مسكين. لا اله الا الله راه ما شاء الله وصف. لا حول ولا قوه الا بالله. حسوا وراه اللي خص الخير ما يكون غير الخير ان شاء الله. راه كاينين الناس، كاينين المحسنين. لا اله الا الله. صافي ولدي يا يحيى صافي يا ولدي. الله يرضي عليك الله يرضي عليك.
عبد القادر صافي القطس صافي القطس حسن صافي رزمة حسن صافي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي انتم كتسمعوا الخوت الولد كيغوت قال لك بغا يمشي للدار. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يكون على الخير على السوق ان شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اخويا رشيد واحد الولد من عندنا من البلاد عضو الكلاب خسروه ودوا رشيد في وجهه. لا اله الا الله. الحاله حالة الله والحاله ضعيفه. المهم انت دير المجهود ديالك الا لقيتي كاين شي محسنين كاين حيت راه لا اله الا الله العمليه كتطلب شي حوايج ما شاء الله. لا قوة الا بالله العظيم. هذا الوالد ديالو راه لا حول له ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه ما نقدروش نوريو لكم الوجه ديالو وسمحوا لنا نقطعوا معاكم. بارطاجيو مهم انتم كتشوفوا.